أهل جيزة سيد بويا الله يرضى عليكم. كان يا جماعة، كان من هذه المقاطع أقسم بالله العظيم الواحد يعني إنه حتى بكية معاه في داخله، ما هو عارف حتى ما هو يسوي. ما هو هذا يا جماعة، ما هو هذا أقسم بالله العظيم. المقاطع حقكم ما هو تخلي الواحد يبكي. المطار والدنيا والأجواء وما شاء الله تبارك الله. ما نحسدكم، الله يبارك لكم إن شاء الله ويهنيكم ويزيدكم من نعيمه، وربنا يرزقنا إن شاء الله. احنا في حرقنا في جدة هنا، احنا أقسم بالله العظيم. أوه يا جماعة، الله يفرحنا إن شاء الله بسحابة كذا إن شاء الله، ولا أي حاجة، ولا برد، ولا الحمد لله على كل حال. الله يبرد عليكم إن شاء الله. كان سيد كان الله يرضى عليكم. كان يقسم بالله العظيم ما شاء الله تبارك الله. المقاطع عندكم إيش